الآن اجتمعنا في رحاب دار العلوم هداية الإسلام آمود في الحفلة الدورة التدريبية 11 التابعة للمعهد الإسلامي العربي لعلوم الهند ونيبال. ويسرنا أن نخبركم سيتشرف الأديب البارع الدكتور فرمان ندوي وخطيب المنبر من ندوة العلماء لكنو. بهذه المناسبة السارة نحن نطبخ طعاما لذيذا واصطدينا لهذه طبخ الطعام واصطدينا لهذه الطبخ الطعام طباخا مشهورا بارعا من عاصمة الدهلي شهيرا باسم تاتا حسيني. أين الطباخ؟ هو في الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ بشرني عن حالك. الحمد لله. كيف كان السفر؟ سفري ممتعة. نحن نريد أن نطبخ طعاما لذيذا المعروف شاهي مرغ مسلم. ما هذه الأشياء؟ هذه الأشياء الضرورية أنا أخبرك. والله ما أخبرتني حتى الآن، كيف أشتري؟ ما أخبرتك الطهور. والله أخبرتك. لا والله ما أخبرتني، والله ما أخبرتني حتى الآن. الله أكبر. أنساني يا شيطان. كيف أنت تترك أين قائمة الخضروات والتوابل؟ مالا يا طباخ. هذا حسون. ممكن هو في جيبك. نعم. أين المشتري؟ أنا المشتري. عجلوا بسرعة. نعم سجلوا. نعم. الدقيق، الملح، الفلفل الأخضر، الفلفل الأحمر، الفلفل الأسود، وكل شيء الذي مكتوب فيها ضروري لطبخ الطعام. تحضروا بسرعة، الوقت ضيق. إلى أي سوق نذهب يا صديقي؟ إلى جنبوسر. مناسب لنا أن نذهب إلى سوق آمود لأنه قريب منا. نعم. لحم البقر، لحم الدجاجة، لحم الديك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. كيف الأحوال وما هي الأخبار يا عم؟ أنا بخير يا شيخ. ماذا تريد أنت؟ أنا أريد لحما من الدجاجة، هل عندك موجود؟ نعم موجود. كم تريد أنت؟ أنا أريد 5 كيلو لحم من الدجاجة. بكم روبية تبيع؟ كيلو واحد فقط 200 روبية. نعم يا شيخ أعطني. هذا يا شيخ وهي 3 روبية. نعم يا شيخ، هل عندك موجود؟ نعم موجود. قد هاتوا يا عم انظر. نعم جزاك الله. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا عندك يا أخي من الخضروات؟ كل شيء موجود. ماذا تريد؟ طماطم كيلو واحد، بصل نصف كيلو، ربطة، كزبرة، هل عندك موجود؟ نعم كل شيء موجود. بكم روبية هذه الأشياء؟ كل شيء 300 روبية. ألا تنزل في الثمن؟ لم نجد يا أخي، لم تجد يا أخي هذا في السوق. نعم لا بأس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي. ماذا تريد؟ أريد فلفل أحمر وفلفل أسود والكرم، هل عندك موجود؟ نعم، فكل شيء موجود معنا. بكم غرام فلفل أحمر وفلفل أسود والكركم؟ كل ثمن كل 100 روبية. يا أخي هذا الذي يجابلك يبيع ب80. نعم، هذا هنا فرق واضح بينهما. إن الحكومة حكومة مودي
يا أخي بعد الخصم تبيعوا كم روبية؟ بعد القسم 90 روبية. ما أغلى سعرك يا أخي. هذا لعلك لم تطلع هذه الأسعار المعيدة. لكن يا شيخ هذه غالية جدا، عليك أن ترخص، أن تعطني هذه الأشياء ب80 روبية فآخذها، وإلا لا فأرجع. نعم مالا لحظة. نعم جيد ما شاء الله تبارك الله. جزاك الله خير. لماذا تأخرتم أيها المشتري؟ في السوق ازدحام كثير. لا بأس، هاتوا بسم الله. هاتي يا طباخ أجل بسرعة، الزيت سيصل في دقيقتين، أجل بسرعة. الطعام جاهز؟ نعم. أهلا وسهلا بمرحبا، أهلا وسهلا ومرحبا. يا أيها الضيف تشرف. شكرا. كيف حالك يا زيد؟ الحمد لله. كيف كان السفر؟ سفري سهلة. نعم. نحن نقدم إليكم الدعوة كي يقدم إلينا كلمات عديدة حول فضائل اللغة العربية. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يحسن أن يتكلم باللغة العربية فلا يتكلم بالعجمية فإنه يورث النفاق. صدق الله العظيم. أيها الطلاب، أريد أن ألقي أمامكم كلمات عديدة على موضوع لماذا يجب علينا الحفاظ اللغة العربية. أنتم تعلمون أيها الطلاب أن كثيرا من اللغات ينطق بها الناس في هذا الكون، وتربط اللغات كلها علاقات وثيقة بين المجتمعات البشرية، وهكذا تلعب اللغة العربية أيضا دورا هاما في تنمية الشخصية ثقافيا فكريا ونفسيا في الماضي والحاضر، وإن شاء الله ستستمر في ذلك في المستقبل، لأن اللغة العربية ليست مجرد أداة للتواصل، بل هي هويتنا وماضينا وتراثنا وتاريخ أجدادنا. اكتفي بهذه الكلمات. جزاك الله أحسن الجزاء. أنت قدمت بعد السفر الطويل، فلهذا نحن نلتزم الطعام الشهي. تناول وفي المائدة. أجل بسرعة. نعم ما شاء الله. الطعام. نعم طعام لذيذ. هذا الطعام مشهور في ديارنا. ما اسمه؟ شاهي مرغ مسلم. ما سمعته حتى الآن. ما سمعت بعد ذلك. شكرا.